ندير هاد. عجون حبايب السجاير. ها؟ عجون حبايب لا ياكلوا داكشي كاع ياكلوا. ايوا خليه. السلام عليكم الزينين والزينات والزوينات، كي دايرين؟ كي صحتي الحباب؟ لاباس عليكم اخوتي وخواتاتي؟ كي دايرين؟ الداريه كي دايرين وليداتكم؟ كي داير العائلة الزوينة، العائلة النقية، العائلة الحلوة؟ راكم هانيين بعدا بوليداتكم؟ الحمد لله والشكر لله، ملي كنسمعكم على خير وبخير كيما الدنيا عزاز. الله يستركم، الله يحفظكم، الله يكون معكم، والله يقويكم ويعطيكم العز والتيسير، الصحة والسلامة او طول العمر. اخوتنا واخواتاتنا ببنياتكم بوليداتكم، راكم عزاز وغاليين. الله يكون معكم والله يقويكم. امين امين، والحمد لله رب العالمين. هذا يا وليدي نجيب الجيش. أرى ولا تلعب سيجارة. خواتي يجيبوها. بحال سيتيرنا خرج الماء بالقياس، شربوه ويخرج الماء. يبرد بالقياس. مزيان. لاباس هانية الحمد لله. الحمد لله ربي يشكرك الدعاء ديالك كاين الحمد لله. والله لك الحمد لله نشكرهم لي اي واحد مسكين كيتفكروا الله وكينوض كامل تنفكر سيدي ربي وكنقعدوا على كيما الدنيا. ايوا الحمد لله على كل شيء. المؤمن مصاب. الحمد لله. ان شاء الله غتبرا. تنقول انا هو الطبيبة، نشوف الطبيبة. باقا نقول الحريره باردة ما نبقاش اختي كاع نشربها. قلت لك ما نبقاش نشربها. عمرتي الفطور بكري يا حادكه. هادشي اللي كاين. الصباح غتنوضي ها الفطور ها العجينة ها اللي درتيه اليوم غديريه غدا ان شاء الله. حاجة ما غديري تبدليها. الحوت عا هو، ولكن ولدي ديما الحاجة ما نوش ناكلو. ها ديال سميكة على هادي تتهضري. هاد ميكا حق ما نكذبش على المشاهدين. هاد ميكا مشيت للقنيطره ولقيت ميكا مزوقه بحال هكا، حق الله العظيم قال لك كحل الصرب. هاد مريم اختي راه انت شايفه في الكحل ولي زواقه فين وغليظه حتى هذا غليظة حيت زوينة هاد الميكا غليظة بحال هاد الميكا، ولكن ما فيهاش الزواقه فيها كحل. قلت لها غتشري لي اختي جوج ب 400 درهم، غتجيب لي جوج. كنت غنقطع وحده على جوج غنديرها هنا فوق البوطاج والجوجه كنت غنقطعها وغندوزها مع الحيط على السيما دردير كيطيح. وهي تصيفط ليها وحده قالت لي هادي اللي قلت لها تجيبي الاخرى نقطعها نيت، غنقطع هادي غنديرها على البوطاجي والجوجه غنديرها نيت هكاك. حق الله وربي جاب الخير مع العزاز. ايوا الحمد لله. الحمد لله ربي معاه الحمد لله. المرضيات والمرضيات كاملين خوتنا مرضيين وعزاز وغاليين، الخوت والخواتات اللي كتفرحوا خوتكم ديما فرحان خوتكم. الله وانا على فرحه بقلوبكم. الله يفرحكم. اللهم امين. امين. وفرح العائلات كاملة. امين. الله يفرحكم. امين اختي. الله يفرحكم. اللي مريض الله يشافيه. الله يفرحكم في وليداتكم ويكونوا تركه صالحه. هادشي ما كنطلب لكم. واللي ميت الله يرحمه، واللي مريض الله يشافيه، الله يرحمه، واللي مريض مسكين الله يشافيه وقاعد يسافر الله يشافيهم ويعافيهم وربي هو يطبهم بالغيب. والله يرحم الزوجة ديال خالي قاسم حتى هي الله يرحمها. هي قاسم مسكين المرا ديالو مسكين داير المرا ديالو الله يرحمها. اللهم امين. اللهم امين. يا رب اللهم امين. ونزل عليها الرحمة في هذا الصباح. اللهم امين. يا رب يرحمها ويا رب يرزقه الصبر ووليداته وبنياته. والله يرزقه الصبر مسكين. اللهم امين. والله اش قال لي هو يكون معاه محبتها محبتها بالصبر. كنطلبوا له. وخيا سميتو حسين، ام حسين مسكين حتى هو خويا ام حسين. الله يستركم والله يحفظك اخويا والله يكون معك ويقويك. والله دعي اختي مع الاخت وبنيتها ووليداتها، هذيك الاخت اللي من فرنسا دعي معها مسكينه مريضه دارت عملية مسكينه اختي. الله يشافيك العزيزة. اللهم امين. الله يشافيك ويعافيك. اللهم امين. اللهم امين. الله يكون معاك. الله يقويك العزيزة. الله يقعد وسادك لبنياتك وليداتك وليداتك. اللهم امين. ورشد زمانك وخلي فرحتكم ديما دايما زوينة. الله يداوم محبتكم. اللهم امين. الله يكون معكم. الله يجمع شملكم. امين امين. الحمد لله رب العالمين. ايوا شنو كنطلبكم العزاز. واش نقول لك خوتنا ولفناهم والله، لما ولفناهم وعزوا علينا بزاف وبزاف. اش قال واحد عزاز بزاف ماشي عشوائي. نمتي بكري. ايوا سرقني النعاس بعدا. ما عليها تنشوفك راكي. الا بقيت نتفرج وبقيت فايقه او ديالنا غادي نوض بعدا مرة تبقى مع نغنس. صافي طيحتي عييت عا نعس صافي مشيت. لا سمعت حاجة الكلاب تينبحوا عاد وانا تجلس. عزك الله. هادي تيدير الرز. ايوا مزيان تبارك الله عليك. شي انا يقول لك تفضلي معنا. مرحبا بك العزيزة، مرات خويا العزيزة، مرحبا بك. تفضلي. الله يحفظك. انا قلت لك مرحبا بك تغداي معنا هكا. ايوا ان شاء الله وتغداي. ما غنديرو مضايقات، عيط تغداي معنا. مرحبا. بصح مضيهيصه ان شاء الله. هاي معاهم مطبوخه. غادي متوسط كانت قليل كاين متوسط. بغات شي ريحه متوسط. الله شكون غادي يدير متوسط؟ دابا بقات يديروها كل نهار، كلشي تيديرها. الطعام ديال مكانش عندنا مرة، ما كانش يديروا الناس الطعام نهار الجمعة. في البادية ما كاينش الطعام مرة. كان كندير بريد ديال اتاي، خبز تاع السينيه ولا بيصاره ولا اللوبيا ولا العدس ولا مرا ادويزه. كانش اللحم شي اللي كاين شوية. بداو شي جوج ناس بقات كيديروا الطعام. لا انت داير الطعام يوقاك الجمعة راه مزيانه، كاك عندك الاجر الطعام. عندك الاجر الطعام حتى كيتعمر الزهر كنقول اجر اجر شي يعطي شي حد. كاين ما كاينش؟ كاين. حتى لا قالك الطعام ديريه من الجمعة الجمعة عندك اجر. ضروري تصدق، لا تصدقي منه. غتاكلي بوحدك، ديري لدارك وتعطي، يا اما دير الجامع يا اما الولاد يا اما شي حد مسكين خدام حداك. هما كيقول لك لا تغوتي لجارتك تقول لها ما ديريش الغدا اجي تغداي معايا. هادشي هو اللي فيه الاجر. اما بوحدك الله اعلم. ما علاش قلت لهم انا اليوم دايرة طعام؟ لا علاش ما درتيش طعام؟ عندك اجر. لا اجر وكلشي. انا نبدل طعام الاجر. انا غندير اجر، خصني ياكل معايا وخصني نعطي. خاصك تعطيه هو الاجر. رانا دايرة اليوم غادي ندير طعام الجمعة عندك اجر. قالك ديري الجمعة وتاكلي نهار عندك اجر. الاجر هو تصدقي منه. الاجر. ولاله ميمونة العزيزة، الله يكون معاك، والله يقويك، والله يغلبك على من آذاك، الله يغلبك على من آذاك. كما كنطلب ليك الله يسدك في بنياتك ووليداتهم. ولاله فاطمة بنت فاطمة على الهولندية كي دايرة الريفية الريفية راه هولندية، ساكنة في هولندا، هولندية الريفية. تحية الروابه، الله يكون معك الحبيبة، الله يسترك والله يسهل عليك، الله يكمل عليك بالخير، والله يفرحك ما نويتي وما بغيتي. الله يفرحك العزيزة وتكوني فرحانة وتجي عندنا فرحانة وتولي ان شاء الله فرحانة وحياه حياة. الله يسترك. حياة لما سمعتيش، ياك حياة لا ما سمعتيش كتقولي دعاوي الفيديو، راكي ما تتفرجيش في الفيديوهات حياة. ما كتفرجش عليك، كتقول لي طاهرة انا ديما كندعي معاك حياة، وكتقول كنتمنى خويا السي محمد. قولي لا خويا، كتقول لكم كدعيش معايا طاهرة. السي محمد الله يسترك، الله يحفظك، الله يقويك، والله يشدكم وليدكم ياسير الله يحفظه، وانا وليدي كنت لك صالحه، وحياة اختي الله يسترك الله يحفظك. وشكرا لكم بزاف بزاف على دعمكم وعلى كلماتكم الزوينة وعلى الهضرة الزوينة للمشاهدين كاملين وعلى العائلة زوينة، راكم العائلات ديالنا، على الكلمات زوينين وعلى دعمكم وعلى هذاك اش يقولوا هذا كومونتيرات، كومونتيرات، وعلى الكلمات، وراكم مرضيين خوتنا خواتاتنا بنات خالاتنا بنات عماتنا رجالتهم وعائلات الحفيان. الله يستركم نتوما كامل، تحية لكمال ومراته ووليداتو. سميتها بعدا سامية الله يرحمها، سامية مسكينه الله يرحمها وليها بالرحمة يا رب ترحمها، عندها عبنيه مسكينه عبنيه وحيده، وكاين الله الحمد لله. لاله ميمونة العزيزة الله يحفظك، الله يقويك، الله يسترك، والله ينصرك، الله ينصرك، والله يحفظك، والله يقويك، والله يغلبك على من اذاك واذى بنياتك واذى وليدك، الله يغلبك عليهم. وكنطلب ربي هو يكون معاك، هو يقويك ويعطيك الصحة والسلامة وعمر جديد، صحة جديدة ليك ولوليداتك ونسابك ووليداتهم. امين امين، الحمد لله رب العالمين. الطاهرة اختي عرفتي عييت بالوقوف. انا هادي تتاكلني، عرفتي اشنو غنقول لك؟ امين اختي امين. بعدا عندك دعاوى انت حتى انت تبارك الله عليك، الله اش قالت العيون خايبين عليك. اللهم امين. الله يكون معاك. اللهم امين. الله يسهل عليك. امين. الله يفرحك. امين. هذه عوينه وصالحه. امين. الله يبعد عليك عيون الخايبين. امين. ويبعدهم على العزاز. اللهم امين. الله يكون معاك. امين. الله يقويك. امين. الله يشدك في وليداتك. امين. يشدك في زمانك. اللهم امين. ويكون خرجت لك صالحه. الله يصلح لك وليداتك، يكونوا صالحين، يكونوا زوينين، عصانا وصلاة والدين تدير تبارك الله راهم زوينين ما دايرين والو، وكنطلب من القدام يكونوا زوينين، وليدات خوتنا وخواتاتنا تما يكونوا زوينين، والله يغلبك على من اذاك. اللهم امين. ايوا امين اختي امين، فمك ربي. انت دابا عرفتي شنو ديري؟ عاودي نزيدك الدجاج في ديك الكوكوت، وعاودي عطريها ليها مرة، وعاودي نطيبو تمايا غدا مشروك مرة. عاود واخا لا الا هادشي اللي فكرت فيه. اللي بغيتي تجي عندك عاد تتمي خاصة في بصلتينا وكتمي خاصني ندير مطيشتك تما، انا عندي على كاع الحيمات. هو علاش انا قطعت ردي صافي خزني ديك مع نجيو نحيدهم مع طريتهم غنديرهم هنا. عرفتي اش ديري؟ تخزني ديك الكوكوت، عاودي ديري كوكوت اخرى. لا انا مالي او كاع لا ما كنتش ناوية ندير مدهوصه، ولكن ملي شفتك تديري قلت اللهم نطيبوه مشروك. غندير مدهوصه، غندير لا عاودي ناكلو حنا كاع. اللي بغيتي تمشيو ضروري غنجي نزيدو الدجاج ضروري غنجي ندير الغدا. اللي بغيتي مدهوصه نديروها مقرونة. فهمتي؟ تتي من تماره ماشي طيبيه، فهمتي؟ من الخير كلشي من الخير. العزاز الغاليين نمشيو، ونتمناو تكونوا متابعين، كونوا صحة جيدة انتم ووليداتكم والعائلة الزوينة، المهمات، الحبابات، الحاجات العزازات، الحاجات والحجاج، كاين الراجل كاين المرأة، واللي ما حاش راه حاج هنا بلا ما مشي الحج راه حاج. عاك بينا زوينة، راه عندك أحسن حاجة خوتي، راكم عزاز وغاليين. كنطلب لكم بغيتو ديما الحالة زينة. امين. ديما كونوا نقيين. امين. عشان ما كنطلب لكم ديما حالتكم زوينة، عمر خياركم ما يدبال، عمر خياركم ما يتوسخ، بغيت خياركم ديما نقي والقدام قدام. الله يرفع رايتكم وزيدوا قدام. انا مغربية مزيان داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن، وليداتنا بغينا وليداتنا بغينا الله يسهل عليهم، وليداتنا الله يسهل عليهم كامل. اللهم امين. المغاربة كامل، المسلمين والمسلمات كامل، كنطلبوا الله يسهل عليهم الصحة، الله يسهل عليهم، يكون المغرب كله خدام، كله برزقه، كله بفلوسه. هذا الجيل كيبغي الفلوس، هذا الجيل كيبغي الكسوة، هذا الجيل كيبغي السباطه زوينة، كيشوف شي واحد لابس زوين، او هذا يقول لك انا ما نمشيش نقرا، هذاك راه لابس زوين، وانا كيبقى يشوف صباطي ولا سبرديتي وكيقول شحال من واحد خرج مسكين، جيت لسه خرج من المدرسة كيمشي يقول بهاد الشركة او هذه ما كيدوزوش. شحال خدام عندنا من البلد، خدام مسكين ب 1400، خدام ب 1600. تنقول لك 16 مليون غنجيب، ما غنجيب لي سبرديله، ما غنجيب لي حتى حاجه، وكنطلب ربي هو يقاد. اللهم آمين. يا ربي، وانا مغربنا يزيان. آمين. ويزيان راه زين، وكنطلبوا يكمل بالخير. آمين. ويزيان على بناتنا وعلى ولادنا وعلى رجالتنا وعلى عيالات او رجاله وغيرها، كلشي ربي هو يمتعو بالخير. امين امين، الحمد لله. درت بصلتي، دابا غندير بصلة فاطمه. غداء مشترك هذا. مشاركه، غندير خروطه. دابا درت بصلتي، مشيت عندها، قالت دير معايا الغدا. انا جيت نزيد بعدا بصلتي هادي، عاد غنزيدو، عاد نحط، ما حطيتش لي ونجي وحدها. قالت لك غندير، خاصني ندير وحدة. انا جيت ندير الغدا مع فاطمه. لا فاطمه، لا فاطمه، تحيه لفاطمه كانوا. الله يحفظك. انا كانت سميت فاطمه. كنزيدو الحيمات، الحيمات. بسم الله. فاطمه شتك غادي نقرا عليك بجوج. ما عرفتش شكون اللي بداهم بجوج، بداو هكوك. دابا داخل عليك الخدام اللي جات تخدم بهادي وهادي، وقرعات بجوج وهما مزيانة. هادي جاتني ما كانتش باقا الزوفة. دابا هذيك كتدخل الكوزينه ما كنعرفش شنو كاين. هذا كامل. راه البزار في ديك الكحله ما تهرسات. شوفي الاخرى. لا مش نقدر نعمل قرع. ماشي تاعتك الملح كاين؟ ها الملح هداك. لا، بسم الله. سكينجبير. دايره سكينجبير. زيدي. حيت درت عندك سكينجبير، انا قلت لها تعطل، درت على سكينجبير، قلت يكون عندك هنا ولا ما يكونش هنا. كاين شي عطريه بلا سكينجبير؟ ما عرفت. كل وقت كل سكينجبير ديالو. انا كنشريها من السوق كيطحنو. شنو كاين خاص؟ درتي الملح، درتي الحلبه. الملح، الحلبه ما كاينش. لا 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 لا، الله يا ربي الله. تعقرتني، تعقرت. شوفي الحلبه قلبي في البلاكار لتحت. تبوي معايا الثومه؟ الثومه حداك. فين؟ ليا حدا العطريه. قدها قد دبزه وغير السلطان باللبسه. هي الثومه. هي البصله والثومه. قدها قد دبزه وغير السلطان باللبسه. شحال كتفسخي؟ لوحيها هكاك ما تحكيها مو. شحال كتحيدي لها ديال الشراوط تلحق. ها هي. ديري الحلبه. بدها تقلى ونقيو الحلبة على خاطرنا. الحلبة منقية كلشي غسلها. ندير لها مويه سخونة باقي. نكب ليها الماء سخون الحلبة. باش تحيد منها الجهد. والفوائد كاع يحيدو منها. ولا تحيدو، سير الصهد دابا مالك. دوشي. كوليها ودوشي. لا واخا تحيد الفوائد، الفوائد. ولا فيها الفوائد كاع تحيديهم ليها. ايوا لا خويتي عليها الماء طايب. وطلاق دوك الفوائد ديالها في الماء طايب، وتشدي الماء تلوحي. والفوائد مشاو منا. كتحيد الحرارة كتبقى هي حارة. لا، هو ديك الحرارة راه فائدة. اللي جابت شي براد تتخليه شحال من براد، واحد جوج ثلاثة. حكيهم وداخلين. عمر خاصني ندخلهم البلاكار. وتسنيت بغيت نعرف ديال من نصيفطهم لهم، ما عرفتش ديالهم. والبراد دخلهم كمان. ما عرفتهمش. انا عندي البراد موجود كان عندي جاكو جاوب. ايوا. وقيلا واحد ديال يسرى، واحد غيكون تاع ناديه، والاخرين مع ديال من دابا تا غيتفكروا. انا ما كاع لسنا بكرا. الحمراء هذا قنابل. كلشي كيديروا لنا الزيت ولا الزيت. كتشوفوا معنا العزاز. ها الكوكوط طردت ديال الحريره، غادي وليت الحريره باردة قرب عندنا. تبقاي تجبدي لي الحريره. انا كتقولي الحريره باردة قربي ليا، قلنا مسكينه انا مشيت وهي جاية عندي كتقولي عطي طردها وقعد حريره باردة وقرب قعد قرب ابان لك الحريره تدور عندي، دور الحريره تبقى تدور صافي. ما بقات باش تشم ريحتها. ما حيا شكون داير لك الحريره نهار العيد قالوا ثاني ولاد مساكن قال لك تقول واش نشربوها. صافي ما بغيناهاش. ايوا قلت لها مكتوب واش غادي. قال لك ما ناكلوهاش. لا هادي راه الحمد لله الحمد لله. دابا كيقول كطردك، دابا طردك فهمتي طردكتي. لا دابا انا كنت ساداها كيما هكا تيقولوا لي طردقات هذيك، انا كنت لا انا كنت ساداها كيما هكا، وكنت ساداها من هنايا كنت صوبتها لي شي زاد ما غادي ما طيحش ما كنت غنضربها من فمي ما كنتش غنطيح. وما غاد هي ما غادفكش. انت ما كاش غادفك، هي طاحت وطاحت قاعدة تاخذ ما بين البوتاي والبوطاج. قلت الحريره كيما هي مع طاحت كيما كطيح على وجهها. هي راه حليبه خمسة خمسة سلام ويعناتهم. الشمس تحمى. الحمد لله على كل شيء. على الراس مرحبا بها. قال لك هي بدا كتوصل. الله يحفظك من الجياك، راه اي حاجة تكون مخزونه تنرحبوا. لا مسكينه لاله ميمون تقول لي هاي حيدي من القنبوله، راه عندكم قنبوله في الدار ما طيبوش في الكوكو، دير الكاميله. الكاميله انا باقا ما شريتش كاميله، خاصني كاميله يعني انا ما عنديش، انا غندير عام كاميله والله. كاميله طيب كاميله زين. حنا قلنا من الكوكو صافي. يلاه كاميله ان شاء الله ندير ان شاء الله. والله كاميله احسن. عيطي تباني ها حنا درتي كاميله طحتي حبلك. يا المشكلة والي شوفي لما نكتب لك الله شي حاجة غتوصلك صافي، نكتبها سيدي ربي. الحمد لله ما ضحكناش تعنينا في الجرده، وانتيا غاده خارجه وانا غاده داخله. وسمعي شحال واحد رجال في طاموبيله كيضحكوا مساكن على خير وبخير. ها اللي تيدير هذه مسكين تيدير كذا، هذه كيموت هي كيبقى حي. وشكون تيقول لك شنو جاي في الطريق؟ كنطلبوا الله يسلم شنو نطلبوا الله يحفظنا من الآفات. حنا كاع راه كنصب عليها الشتاء. طيبين فيه مسكين. ايوا. فاطمة العواد عندك الفراح حقه. مهرس؟ لا لا خدام. شحال تكون دايرة؟ شحال تكون الساعة؟ ما عرفت. الحلبة هي الحلبة، ها هو الصهد يا ميت. كليتي الحلبة ما تخرجي حتى البلاصة. ها فاطمة كليتي الحلبة ما تمشي حتى البلاصة. عرفتي الفوائد ديالها. كولي عاود ومشي. وهي كتحيد وعندها تبقى لحمك. ايوا تبقى معذب. الحمد لله على كل شيء. الريحة تبقى تقل. هنايا تشوف. قلت لي حبسي غنحبس. لا هنا عندنا دابا حبسي. ها هي انا ما تعاودش. ولا راه كنفذ الاوامر. يلا سيدي انا غادا. يلا شوف هاسي انا خدامه. قالت لي الله يرضى عليك. اذا هذه انا خدامه قالت لي هاد الرمانه نحيد باباها انا مالي. كاين عاد بين صح. واش انا دايرة شي حاجة تعطيني؟ اش دير السي نعطيك ها بلي غندير. انا ما تغربك. ماشي راه شدتني من 70 كبير قالت لها تسرع. باي باي الله يشافيك. امين. برايدي شوية. ادعي معاه. عايش معاه. ادعي مع المشاهدين. عايش مع المشاهدين ديالكم عبد الله. هذا الدعوة ديال عبد الله خويا. الدعوة ديالي انا. عبد الله قال يدعي معاهم الله يستركم. امين. امين. الله يقويكم. امين. يعطيكم الصحة والسلامة. اللهم امين. العزاز والعزازات الله يبارك عليكم. امين. صافي دابا هذاك فليه ولا شنو؟ ارا ليا عريشات نزرعو معنا. واجي زرعو هنا. زرعو هنا وملي يكبر خذ. ناخذ نقول لك اعطيني عين. على كان بزاف عطيوك. لا والو ما فهمتيني شنو قلت. زرعوا لي حدا الخضرة وخليه يتسقى، وملي كبرت تاخذ وانا ناخذ. مرحبا. وهذا الشيء اللي قلت لك انا. صافي زوج. عليا الحضي انا نحضيه. زوج غتزرعوا عندنا. غتزرعوا عندنا. الا لقيت بنادم تنتش منه مرة غنكب عليه المقال. في سبيل الله. راه تنقول اللي بغى شي حاجة يجرحها راسو. انا شدها. بسم الله. ايه نتايا. شو القرعة والفقوس وهذا. والله اخويا عبد الله ما عرفت الغالي اش زارع هنايا، راني جبت ليه الخيار، جبت ليه الفقوس، القرعة. انا تيبان لي هادشي قرعه ما عرفت. والله قرعه هادي. ها؟ قرعه. وقيلا ما زرع ليا لا فقوس لا خيار، قال لي راني زرعت لك. والله تاع قرعه هذيك راه ماشي فقوس. فقوس كدير. وراني شريت الفقوس والخيار، وقيلا ما زرعوش ليا كاع. وراه قرعه هذيك. خلاني وقيلا تمشيت الكوزينة وحيدهم. انا تتبان ليا القرعة. راه هي اللي بقات نايضه، راه نايضه. هي راه قرعه هذه. وجبت فقوس. الدنجال نايض. الدنجال. السيد ما بقاش خدام. لا. وطاهره. دابا اش ديري تموقف. ما غديروا بحال حول. شوف كون زرعتي في هاد البلاصة لا هنا راه في ديك البلايصه راه فين كاين بحال الطريق تما زرعوا دي خطوة. انا قلت البارح دازين انا ولا سير سير. هاني جاي انا جاي. عجني كنجي نعاون. دابا دي خط واحد تما. خط واحد. بسم الله. والله يرحم والدين. ولينا والدين. هذيك تاع تاكل مدهوسه دابا حنا فرح خرج الدخان. ملي دير تعال تغدى تا وزبيده. وياك وياك علاش؟ وياك تجي. دابا الطاهرة تتعلم ياك. وشوف شنو صافي. واش حطاتها نيشان؟ خبز العربية كدير. واخا تعرف ما تعرفش بحال ام حدهم. الناس الكبار هما اللي تعرفوا. انا نخليها لو غادا نزيد. وعارفه بحال انت العجوزة. كنت تقول تعلمتي من جهتها. العجوزة ما تعلمش منها. العجوزة راه كتعلم. هو انا ساعدتك. ايه. انا سبحان الله حد. واحد واحد انا في الطريق. والو. شنو صار طيب؟ مرة حد يبغي المناصب ديال الحديد كيطلع للعافيه مع الجناب. كطلع الخبزة. دابا كطيب مع هذا داير هاد الطوال ما تيجيش معاه. هنا جهة طيبة هنا جهة كاع. صافي شي مناصب الدريس. دابا نصاوب واحد. عاش ما نجي مع حامية صح. الصوت بلا صوره. والله الا الصوت بلا صوره. عادي هذيك الطهره حيدي من الشمس اجي هنا للدار. ريحة الحرشة على من الزينات. حتى الدخان. ندينا صغيرة. ايوا هانتوما كما تشوفوا خوتي خواتاتي الطاهرة دارت الشاقور. الشاقور الشاقور ثقيل ماشي تخفيف. انا ماشي طيح كثير. ها عندك قالك شوية هذا ديال اللحم هذا. تدقيها عاد تتفرتيها. العين تعال جابك الله. عائشة أنا علاش والو باس ما عنديش الصوت. ما عاد مالها وأنا يريد بن قول لها زيني عائشة. دينا ايوا سكتي شنو مالك؟ المدهوصة الرفيسة. الصحة لينا وليكم والسلام عليكم العزاز والعزازات الغاليين والغاليات. السلام عليكم.